السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أسامة يا رفاق من قناة عشوائية ثقافية. مرحبا بكم في حلقات جديدة. قد تسبب كل الكلاب تقريبا ضررا وخطرا على حياة الإنسان، خصوصا إن لم تتلقى التدريب الكافي واللازم، لكن يوجد سلالات معينة هي الأكثر عرضة لإظهار ردود فعل خطيرة. وفي هذا الفيديو سنتعرف على 10 سلالات كلاب هي الأكثر شراسة في العالم وفق الكثير من الخبراء والتجارب. ولكن قبل أن نبدأ في هذه الحلقة أدعوك للاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات يا صديقي حتى يصلك مني كل جديد. جريت دان قد يصل وزن هذا الكلب إلى نحو 90 كيلوغراما كحد أقصى، الأمر الذي يجعل الكثيرين يخافون منه، لكن ما لا شك فيه أن هذا الكلب مسل للغاية ويستطيع السير لمسافات طويلة إذا تلقى التدريب الكافي والاهتمام المطلوب، وإذا حصل العكس قد يتمرد على صاحبه في أي وقت. البوكسر تعد من كلاب الصيد، سبق وأن استخدمت للهجوم والحراسة منذ القدم بسبب قوة الفك والعضة، وفي حال لم تروض هذه الكلاب جيدا قد تتحول إلى عدوانية جدا. كما يجدر الأخذ في عين الاعتبار أثناء تدريب البوكسر تجنب المعاملة القاسية والعقاب، لأن هذه العوامل يمكن أن تجعل الوضع أكثر سوءا. المالموت الألاسكي تشتهر كلاب ألاسكا بأنها مخلصة لأصحابها وتمتلك بنية قوية ونشاطا عاليا، لكن سرعان ما تتحول عدوانية في أي وقت، ويصل معدل وزن هذه الكلاب إلى 45 كيلوغراما، وتمتلك فروا سميكا لحمايتها من البرد. الكلب الذئب تشبه التركيبة الجينية لهذه السلالة الذئاب إلى حد كبير، ما يصعب توقع ردود فعلها كونها تجمع صفة الكلاب والذئاب معا. يحظر وجود هذه الكلاب في العديد من الدول لخطورة وجودها إلى جانب الأطفال الصغار. الهيسكي السيبيري تماما مثل المالموت الألاسكي ولدت هذه الكلاب للعمل، وهذا هو السبب الذي يجعلها أقل اجتماعية، ولكن مع اتباع النهج الصحيح والتدريب الكافي يمكنكم جعلها أكثر ودية وهدوء. أما سوء التنشئة الاجتماعية والتدريب ستحولها إلى أكثر الكلاب عدوانية. البول ماستيف تشتهر كلاب الحراسة هذه بالمزاجية والعدوانية الطبيعية، والتي قد تتحول إلى حيوان قاتل بسرعة، لذا لاقتنائها عليكم جعلها مطيعة لتجنب المواجهات غير السارة. الدوبرمان هذه الكلاب ذكية وقوية جدا، كما أنها حساسة كثيرا تجاه الصوت، تتفاعل بسرعة من تلقاء نفسها إن شعرت بأي خطر، فهي عدوانية بشكل طبيعي تجاه الغرباء، وأيضا يلعب حجمها الكبير دورا في جعلها أكثر خطورة. الراعي الألماني تتصف هذه النوعية من الكلاب بالحنان والولاء لصاحبها، كما تتمتع بقدرة تركيز عالية، لذلك تستخدم كثيرا من قبل عناصر الشرطة، ولكن إن لم يتم التعامل معها بدقة قد تسبب ضررا مميتا بسبب سرعة ردات فعلها. الروتوايلر تحتل المركز الثاني من حيث الشراسة، وتصنف من أخطر كلاب الحراسة في العالم، سريعة الغضب وغير مناسبة للأسر أبدا. على صاحبها الحذر والتيقظ الدائم من أجل تجنب ردود فعل متهورة. البيتبول كلب البيتبول ممتلئ الجسم والعضلات، هو عن جدارة أخطر أنواع الكلاب في العالم وفقا لمنظمة CDC العالمية. يسهل تحفيزه وإغضابه ولا يتراجع أثناء الهجوم إلا عند الانتهاء، ومن المعروف أنه لا يطلق سراح عضته بسهولة أبدا، وكأنه ولد للقتال فقط. إلى هنا تنتهي هذه الحلقة يا رفاق من قناة عشوائية ثقافية. مع السلامة.